هذه هي الكوزينه ديال بصح. هادو هما الالوان اللي خصكم تخدموا بهم. الالوان المحايده ما كتطلعش في الراس. الالوان المحايده دائما كتبقى حاضره، ما كدوش الموضه ديالها. بعدو من اللون الاسود راه كيظلم الكوزينه، وفي نفس الوقت كيبانوا فيه البصمات ديال اليدين، يعني الاوساخ دغيا كتبان فيه. ايضا بعدو من الالوان الاخرى بحال البنفسجي، القرونه، الاحمر، الغوز. اي لون ماشي محايد بعدو عليه في المطبخ ديالكم، لان هاد الالوان هادي في واحد الوقت كانت موضه، هي دابا ما بقاتش موضه. اذا دائما انا نخدم المطبخ ديالي اولا اي ركن في المنزل ديالي بواحد اللون اللي هو محايد، باش يبقى دائما على مود. شوفوا معايا هذا المطبخ اللي طلع اكثر